Tournoi اللي غيكون un tournoi اخر. دابا c'est la phase de qualification. كنعرفوا بلي la phase de qualification, elle est différente. تعلمنا في la Coupe du Monde. Le plus important هي ندوزو et après on aura la deuxième étape ان شاء الله. الحمد لله، الفوز الاول كان فوز مهم اللي غيخلينا اننا ناخذوا المقابلات الجاية ان شاء الله بواحد الاريحيه اكثر. عطانا واحد الحافز باش اننا نثقوا في راسنا اكثر. كنظن ان كما قال ال coach، عندنا الماتش اللي داز صافي نسيناه، عندنا ماتش غدا اللي كنوجدوا ليه ب 100% باش اننا نحققوا فيه تا هو انتصار اللي يكون هو الثاني على التوالي ان شاء الله.